الصحة والعافية. تكلم سيد سجاد. اجونا ثلاثة بالحلم. ثلاثة. قبل ما انام انا نخيت الحسين والعباس. الله. اجونا بالحلم، قلت له، اجيت له اول واحد، قلت له: انت منو؟ قال: انا الحسين. قلت له: ابو عبد الله، ليش ما تطيبني؟ قال: لا، طيبتك مو يمي، طيبتك هذا اللي وراي يطيبك. رحت للوراء، قلت له: انت منو؟ قال: انا ابو فاضل. قلت له: يا ابو فاضل، يلا طيبني. قال: لا، انا ما طيبك، هذا طيبك اللي وراي. رحت له، قلت له: انت منو؟ قال: انا ما اقول لك منو انا، بس قل انت سولف لي شنو مرضك؟ قلت له: مرضي عيني، طفل قام يحول على الثانيه، وقالوا الدكاتره: روح لهيك اقعد بالبيت. قال: هاي، قلت له: هاي صعبه هاي كلش. قال: صعبه عندك وعندي؟ لا والله عندي. قال: عاد هاي سهله عندنا، شو تعال حط ايدك على العيون هيك اثنينات هيك نزلي. قال: عم روح روح، انت طبت. شلون طبت؟ قال، قلت له: شلون افحص عيوني؟ قال: هو انا جايب هذا، جاب هيك، قال: هاي وين الفتحه؟ قلت له: هيك، هاي هيك، هاي هيك. الفتحات نفس العد ابو العيون. نفس الدكتور. قلت له: انت منو؟ قال: انا هسه ما اقول لك منو، خلي يطلعون ذول الاثنين واقول لك. طلعوا شوي، قلت له: انت منو؟ قال: انا الكاظم. الله، السلام عليك يا سيدي يا مولاي موسى الكاظم. طيب. بعدين فزيت انت منه؟ فزيت، باوعت العينك اليسرى اللي كنت ما اشوف بيها. هسه فئة المصح. والله سد لي عينك اليمنى، وهاي كانت هي تعبانه. هاي ايش قد؟ وهاي ايش قد؟ ما شاء الله، ما شاء الله. ابو احمد، الاحلى من عندها انه رجع نظره اقوى من الاول. اللهم صل على محمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. السلام عليك يا سيدي يا مولاي يا موسى الكاظم. سيد قعد ابوك ثاني يوم، يوم 24 رجع، قال لك: هسه نطلع للكاظم. واليوم اليوم 25 رجب، توكم جيتم للكاظم، سلام الله عليه، وشكرتم من عندي، الله يحفظكم. شو الشكر من عنده ابو احمد؟ شو الشكر من عنده؟ احنا ايش نتشكر من عنده؟ لو نقطع اعمارنا كلها ما نوفي اهل البيت. سلام. سلام الله عليك يا سيدي يا مولاي يا موسى الكاظم، والله ما خاب من تمسك بكم. وامن من لجا اليكم. الحمد لله. السلام عليكم سادتي. الحمد لله. جزاك الله خير. رحم الله والديك ابو احمد، رحم الله والديك، رحم الله والديك. رحم الله والديك، ماجور ان شاء الله، ماجور ماجور. ماجور ماجور. اهلا لذلكم، الله يحفظكم. خلينا سيدنا، رحم الله والديك، شنو شعورك وليدك في اتم الصحه والعافيه؟ الحمد لله، الحمد لله. وقعد الصبح وهو يشوف. والله يا ابو احمد احنا فحصناه، يعني ما احنا مو نقول الكاظم ما يقدر لها، لا، الكاظم يقدر لهاي والاكثر. يعني والشغله اللي اكدتها ابن يقول له الامام الكاظم سلام الله، يقول له: صعبه عليكم لو علينا؟ يقول له: لا، صعبه علينا احنا نشوفها. قال: لا، احنا علينا مو صعبه. ها. اللهم صل على محمد. فانت ابو احمد، انت تدري يعني الامام الكاظم سلام الله عليه واهل البيت سلام يقدرون للاكثر من أيوة. شنو هاي؟ هاي بسيطه، هاي جز لا تعد ولا تحصى من فضائل، من مكارم. نسال الله ونسال الله انه يعطينا على قد نيتنا. ان شاء الله نيتنا صافيه، ان شاء الله نيتنا صافيه، ان شاء الله نيتنا صافيه. نسال الله ان يحشرنا مع محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم صل.